دابا دخل غير شويه. We are dreamers and making it. مبروك عيدك عمران، علينا وعليك، ماشي الله يبارك فيك. تتقاد هادشي. السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ عواشركم مبروكه، عيدكم مبارك سعيد باش ما كتمناو بالصحة والهنا وكل المتمنيات ان شاء الله. هذا الفيديو غيتحط معطل ولكن راه ديال نهار العيد، غنشارك معكم اجواء نهار العيد كيفاش جوزت انا ووليداتي. صراحة داز واحد العيد زوين الحمد لله ولله الحمد. المهم البنات كيف كتشوفوا فقت في الصباح جبت بطيبيطات هكا باش ناكلو بالفاف، ضروري الوطبوط باش ناكلو بالفاف، صراحة اللي كيجي زوين. جا غزال، دابا ندير فيديو بوحدو ان شاء الله. صراحة كيجي رطب وكيجي زوين، كيجي من داكشي، غندير ليه فيديو بوحدو ان شاء الله ونشاركو معكم الا بقينا في الحياة. كيف كتشوفوا البنات غادي نشارك معكم الطبيله ديالي. فقنا في الصباح وجدنا الطبيله ديالنا، المهم خمنا الدويره ديالنا، قادين شغيلنا انا داكشي اللي قسم الله. هاد العيد راه ماشي ديال الحلوة، ما هو ديال حتى شي حاجة، ديال الحيمات. المهم انا شاركت معكم داكشي اللي قسم الله، صيفط غير غريب شوية غريبة وشوية فقاصه، شوية من الحاجة ايوا صافي، و مسيمنيات وكريصات، الله يجعل البركة. صافي هنا الغديوه ديالنا كيف كتشوفوا، سلقت شوية الروز، درت شوية شلاطه ديال المطيشه والخيار وبصيله وبطاطا حتى هي سلقت واحد شوية. صافي هادشي اللي قسم الله. هنا ندوشه كتصور لكم، قالت لك لاله غنطلعوا للسطح وندبحوا. ها انتم راه كتصور لكم الدروج وكتصور لكم داكشي. طلعنا للسطح، صراحة داز واحد الجو زوين في السطح والله العظيم البنات، كان واحد الجو رائع في السطح من داكشي. وعرفتي تبارك الله كان الغربي داك النهار، كان الغربي نهار العيد من داكشي، وعرفتي والضليله وهما الدار مخرجين واحد اللعيبة مخرجينها الفوق، عرفتي واحد الجو صراحة داز رائع. كيف كتشوفوا البنات هنا راه ذبحنا، انا ما طلعتش بلي ما حضرتش للذبيحه، بقيت لتحت كنوجد في الشلاضه وداكشي، جا الكزار ذبح لينا صافي، خلاو داك الروينه وهبطوه معايا. انا طلعت هنا الفوق، طلعت نعم سيدي تكرمت على هادشي، غسلت الضواء التقليه، غسلتها الكرشه، غسلتها الكبيده ديالنا ها هي كيف كتشوفوا، القليب القليب. ايوا صافي غادي نكرم هاد الروينه، غنكرمها من داكشي. صافي هاد الدوار نهبطها لتحت ان شاء الله وغادي نكرطها مزيان ونوريها لكم كيف جات. صافي هنا راه حنا غنتغداو تحت الدراية هما كيلعبوا. ندى راه قالت لي هذا كتبينيني يا ماما وانا ما دايرة الزيف قلت لها صافي انا عندي على الضبابه كيلعبوا هنايا هي وخوها انا في السطح تاع الكروب بداو كيلعبوا حدايا وانا كنقضي. صافي هنا غادي ندوز باش نقلب هاد سميتو المصارن، انا كنقلبهم البنات ضروري بلي كنغسلهم مزيان، كنقلبهم هكا شفتوها، كنشد داك طاح الطريف صافي وكندخلو، صافي كنبدا ندخلها كلشي تيعرف تبارك الله. صافي وكنقلبهم صافي هادشي اللي كاين باش كنهبطهم حتى هما نسلقهم، ضروري نسلقوهم باش كيتحيدوا دوك العابط وداكشي. بالنسبة للمجبنه البنات انا غادي نعمرها دابا نشاركها معكم ان شاء الله في فيديو اخر، غادي نشاركها معكم باش تبقى عندكم ان شاء الله. صراحة كتجي واحد كتجي طريقه زوينة ديالها باش تعمروها وكتعجبني انايا المجبنه صراحة كتحمقني. نعمرها بشوية المساخن وكبيد سميتو الكرده وداكشي، كتجي زوينة صراحة. صافي هنا قطعت شليضه البصله سميتو هذه وجدتها حتى هي شليضه ديال البطاطا وجدتها، الروز ها هو وجدته هواية. صراحة حنا كنا غنطلعوا للسطح ونتغداو، كنا تجمعت كلشي باش نطلعوا للسطح ونتغداو. هانتوما كيف كتشوفوا هنا حكيت شوية الفكوز زدت لي سنيده حتى هو والخل، كنت هو غنطلعوا للسطح. صافي جامع كلشي باش نطلعوا للسطح، طلعنا حتى السطح، طلعنا ماشي ما طلعناش وشفنا راسنا غنجلسوا معذبين. طلعت غير طبله صغيرة ما هزتش لي، صافي هو يقول لي ما عرفتش شحال ديري، ودي نهبطوا كلشي ونهبطوا نتغداو في دارنا لتحت ونرتاحوا شوية ونكملوا. صافي داكشي اللي درنا. هنا طلعت ملي كنت هنا كنت طلعت عنده باش زعما نديرو ساعة قليل نهبطوا لتحت. صافي كملنا هنايا شوينا الكبيده اللي قسم الله شويناه، صافي هبطنا الشريدات ديالنا وهبطنا داكشي ديالنا وهبطنا لتحت وتغدينا. صافي البنات هنا غادي ندوز باش نشارك معكم الاجواء العشية ان شاء الله. هنا البنات انا قطعت الحولي ديالي، ما شاركتش معكم التقطاع، ما شاركت معكم حتى شي حاجة، ما بغيتش نطول الفيديو بزاف. صافي اللحم ها هو مقطع مقاد مصايب، جمعته في ميكات. هنا البنات غنصايب القديد كيف كتشوفوا، هذيك راها الكورطه حتى هي حاطاها حدايا الكورطه. والقديد انا درت هنا درت الثومه، درت الثومه بالزايده، درت واحد الكركوبه ونص ديال الثومه كبيرة درتهم ديال الثومه، درتهم، درت القزبر يابس، درت الكمون، درت شوية البزار، درت الملحة كثيرة البنات. درت الزيت، درت سميتو الخرقوم. هنا راه زدتو حتى الاخر، ما صورتوش معكم. زدت واحد شوية الخرقوم ضروري زدتو حتى هوايا. انا كنبغيه صراحة، كنبغيه يكون شوية فيه اللوين. ما كاين اللي ما كيبغيش داك اللون، انا كيعجبني صراحة داك اللون، ما كيعجبنيش هكا يكون ابيض. زدت فيه الكمون وزدت فيه حتى الملحة زدت واحد الكمية ديال الملح بلي دقتو جاني بحال ما مالحش بزاف، خفت يدير لي الدود. هو اللحم راكم عارفين الا ما كانش مالح مزيان يدود، وخرجوه للشمس يدود، ضروري يدير لكم الدود. راه هدات مع عكوزتي خرجت الشحمه، دارت الشحمه في نشرتها ودارت لها الملحة، مشات لقاتها دارت ليها الدود في البلاصة. يعني عامل الخميس البارح الجمعة، عرفتي ما سبحان الله العظيم دغيا دارت ليها الدود، سبحانك يا الله. صافي هنا غادي نجمعو هنايا في سميتو في هذا البانيو الصغير ونغطيه وندخلو للثلاجه حتى الغدا ان شاء الله. عاد خاصو ضروري يبات مرقد باش غدا ان شاء الله يا ربي نشرو. هنا صافي كيف كتشوفوا ديك الدواره راني كررتها، شوفوا كيفاش جات. هاد الشحيمه ديال ديك الشحيمه زوينة، ديك الغليظة غادي ثاني نديرها شوية الملحة ونديرها في الفريغو. هادي غادي نديرها في الفريغو، كتعجبني هكا نبقى نلوحها في كسكسو ولا شي حاجة، كتجي زوينة صراحة، كتجي من داكشي. صافي هنايا هاد التقليه هادي انا خليت هنا واحد شوية ديال التقليه، تشهيت والبنات ندير به البلبوله. شكون كيعجبو التقليه كسكسو بالبلبوله بالتقليه؟ كتعجبني انا صراحة من داكشي، كتعجبني كتجي زوينة وكتعجبني. بالنسبة للبنات العشاء انا ما شاركتش معكم العشاء ديالي، صراحة ترونت وعييت ما شاركتش معكم العشاء. طيبت شوية ديال الدواره وطيبت سميتو لحم الراس. صافي هادشي صافي. المهم بعد ما داكشي اللي قسم الله صراحة حنا في مولفين، انا مولفه العادة ديالي مولفه كنطيح الكتف، ولكن اليوم ما طيحتش الكتف، قلت ارا نحيد عليا الدواره باش ما تبقاش هنايا جالسة عندي هنايا. حيدت الدواره وحيدت لحم الراس. الدواره بقى خليت غير شي شوية منها، داك الكرشه خليت غير شي شوية منها، واللحم الراس حتى هو خليت غير واحد شوية منه، حتى هو عندي بيه شوية كسكسو، كيعجبني بيه كسكسو، حتى هو غندير بيه كسكسو ان شاء الله. خليت غير طريفات صغار. صافي هنا البنات ديال الشحمه ديال الرده، ديك الشحمه ديال الرده حتى هي درت هذيك اللي فيها الولاسس وداك الشيء، هذه حتى هي ملحتها ودرت ليها العطريه ديال القديد، القزبر يابس وشوية البزار. صافي ودرتها هنا البنات. هذه الكرده، هاد الكرده انا غنقسمها هكا على ميكات باش نخليها، هذه غنطحنها كفيته فين ما بغيت ندير نطحنها كفيته. وصراحة يا البنات جربت الكفتة في ال hachoir ما كتجيش زوينة، طحنتها في ال hachoir ما كعجبتنيش، انا بعدا ما عجبتنيش، ماشي بحال الكفتة ديال الزنقة. الكفتة ديال الزنقة كتجي زوينة، هذه ما عجبتنيش. هنا المخيخ وهذوك الفولات ديال الحولي. المهم البنات كيف كتشوفوا صافي هنا هادو راه غنطيبهم دابا للدراري ان شاء الله، ماشي دابا غدا في الصباح ان شاء الله للدراري. انا جمعتهم هنا في بانيو وغطيتهم. شوفوا هاد الميكات الصراحة زوينين وعمليين، فيهم داك لاستيك، صراحة كيجيو زوينين. هنا الكفتة البنات ها هي كيف كتشوفوا شاركتها معاكم، طحنت واحد شوية قلت نطحنوا مول الدار. الساعة يا اختي ما عجبتنيش يا البنات، ما عجبتنيش. المهم انا ما عجبتنيش وانتم الله اعلم تقدر تعجبكم، انا ما عجبتنيش بطبيعة ما جات زوينة، ماشي بحال الكفتة ديال الزنقة. صافي البنات هنا اليوم الثاني في الصباح، اليوم الثاني في الصباح كيف كتشوفوا هنا احنا الصباح العادة ديالنا كنفطروا بالكرده، ما تضحكوش علينا. المهم هذه العادة ديالنا حنا ضروري ملي كنفيقوا في الصباح كنشويو. صافي فقت هنايا، جبت داك شوية الكرده اللي بقات ليا، جبتها حكيت لها بصيله، درت لها شوية العطريه، البزار، سكينجبير، الخرقوم، شوية تحميره، سميتو بصيله، وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، وشوية الزيت ومليحه صافي، وغنشرملها ونديهم يتشواو. هذا الشيء اللي كاين البنات. حنا هذه هي العادة ديالنا، وكل واحد العادة ديالو كيفاش كيدير. كاين اللي كيفطر باللحم الراس، انا اللحم الراس درتو البارح صافي ما فطرتش به اليوم، انا العكوزتي كيفطروا به اليوم اللحم الراس. صافي هادشي حطيت شوية الحلوة، شوية الكريسات، بطيبيطات والقرده وشوية الزيت والزبيده وداك التخربيق. المهم هادوك ضروريين ان شاء الله يا ربي. صافي البنات هنا غادي ندوز باش نشارك معكم مروزيه اللي جات غزاله درتها في الغدا، ولكن للاسف البنات للاسف كنعتذر، الفيديو تما ضاع ليا، ما الفيديو ضاع ليا، ما فهمتش كيفاش ضاع لي الفيديو. كيف شفتوا البنات هنا درت العنقره كنمششها من اللحم، ولكن كنخلي فيها شوية الحيمات، ماشي كنحيدها. كاين اللي كيحيد اللحم مرة يخليها على العظومه، انا خليت فيها شوية اللحم. درت العطريه ديال المروزيه اللي كتكون مجموعة زوينة، درت شوية الخرقوم، شوية السكينجبير، شوية البزار، عويدات ديال القرفه والثومه، درت كركوبه ديال الثومه البنات، انا درت كركوبه ديال الثومه صافي، ورقدتها هكا شرملتهم مزيان دوك العظيمات مع ديك الدياله. صراحة كتجي الدياله زوينة في المروزيه. صافي هنا غادي نغطيها ونخليها مده شوية باش ترقد عاد نطيبها. هنا البنات ضاع ليا.